هاي صبايا، look اليوم هو spotlight ب10 دقايق بس. حطينا مرطب للوجه ووزعناه بفرشاية، وبمسكرة حواجب بنية مشطنا الحواجب ورفعناهن لفوق. بقلم حواجب رفيع صرنا نرسم شعرات خفيفة بالحاجب. حطينا concealer على العيون ودمجناه بفرشاية. حطينا لون انتقالي كاشف ودمجناه. وبفرشاية صغيرة مضغوطة جبنا لون عنابي وحطيناه على زوايا العين. دمجنا أطرافه بلون وردي. جبنا لون بنفسجي وركزناه على زوايا العين مرة تانية مشان يتقل اللون. بعدين دمجنا أطراف ال look كامل. حطينا بالبداية shimmer لون ذهبي كاشف، وبعدين تقلناه بشوية glitter ناعم. وبكحل أسود رسمنا الجفن العلوي، وحطينا ماسكارا للرموش. بعدين وزعنا مرطب للعيون دمجناه، وبعدين حطينا هلا ال primer كمان دمجناه، وبعدين حطينا concealer أغمق من البشرة بدرجتين على الهالات يلي تحت العيون وعلى البقع يلي على الوجه ودمجناه. بعدين وزعنا ال foundation وصرنا ندمجه كمان. حطينا concealer تحت العيون ودمجناه. بعدين استخدمنا شوية bronzer على الخدود، وبعدين حطينا روج من تدرجات الوردي، وبعدين حطينا شوية بلاشر على الخدود. رسمنا الخط السفلي للعين. بعدين حطينا شوية gloss عشان يصير الروج له لمعة. بعدين حطينا highlighter وردي على الخدود، وهذا هو ال look النهائي. أما ال look التاني فهو spotlight بس قوي ومناسب للأعراس والحفلات. حطينا eyeshadow بني على أطراف العين، حطينا eyeshadow كريمي لون وردي ودمجناه. بعدين حطينا eyeshadow وردي غامق ودمجنا بين البني والوردي الكاشف. بعدين حطينا shimmer وردي وتقلناه بشوية glitter فضي. وبعدين صرنا نرسم مثل جفن وهمي سفلي. بعدين رسمنا الايلاينر ودمجنا أطرافه. بعدين صرنا نعمل فتحة العين، نظفناها ب concealer، وبشل ايلاينر عملنا امتداد للخط السفلي للعين مشان يعطي إيحاء إنه هي أكبر. بعدين حطينا eyeshadow كريمي لون وردي وثبتناه ب glitter وردي. بعدين عم ننظف هلا خط الكسرة تبعيت العين، حطينا كمان eyeshadow كريمي وردي، وبعدين حطينا شوية ستراس. وهيك ال final look. لا تنسوا تحطولي like. يلا bye.